السلام عليكم شباب، شلونكم؟ زينين ان شاء الله بخير. اليوم عندنا مثل ما تشوفون بالعنوان فتح باكجات الصندوق العملاق. مثل ما تشوفون هو هذا اللي يحتوي على 160 بطاقة عادية، ويحتوي على 16 وذهب فعلا. مثل ما تشوفون راح نفتحها ونشوف شو. صاروخ 122. شنو السالفة؟ انا اصلا ما استعمله، بس جيش السكرتن طلعت بطاقة حلوة، الباقي كلهم مو حلوات. هذا وقاتل النبي وش وقت الصور وفتحة وقالت عني ثارية، طلع فاشل. والله انصحكم حتى لا تصورون عليه، هذا حظ مو حلو. بس صندوق السحر ما يطلع لي حظ فقر. لو اذا عجبكم تعطونا like و subscribe.